لبيكي لبيكي، عبدك المطيع بين ايديكي، تمني واطلبي. شو تمني واطلبي؟ كأنك ما عرفتيني؟ عفوا، مين حضرتك؟ انت ما بتتفرجي على افلام كرتون يعني؟ بلا. انا المارد، خادم الفانوس السحري يلي بحقق امنيات الناس كلياتها. تذكرت، تشرفنا. كيفك؟ منيح؟ ايه بس انا مو ناقصني شيء، يعني ما خطرت ببالي. مشانه لله، بوس ايدك تمني وخلصيني بقى. إيه ليش لحتى اتمنى؟ ما دام كل شيء موجود والحمد لله. انت اذا بدك شيء قلي ساوي لك اياه. طيب رح اتمنى. بدي لبن العصفور. لبن شو؟ عصفور. انت اكيد عم تمزحي، لانه بتعرفي انه هذا الشيء مو موجود ومستحيل. تمني غيره. طيب ماشي. فيك تقلي ليش عم بيصير هيك بالبلد وليش العالم عم تدبح بعضها؟ لا، انت طلباتك تعجيزية كلياتها. خلينا بلبن العصفور، او لقلك رجعيني على الفانوس احسن. شوفي ما في صرنا بنسمع اخبار، شوفي ما في كلنا بنعرف شو صار، شوفي ما في صرنا بنسمع اخبار، شوفي ما في.